على سلامة خياتي، مرحبا بكم. واش راكم؟ نتمنى كي يلحقكم هاد la vidéo كامل يصيبكم بخير وعلى خير وصحتكم لاباس. نرحب بالمشتركات اللي جيت نقول لكم مرحبا بكم خياتي عندي. هنايا خياتي جيتكم فيديو جديد. كنت حابة ندير، حنا نقولوا لها المتقبه، اللي تجي في المتقبه تاع الطاجين، تجي بزاف بنينه. كنت متشهيتها نديرها مع القهوة، كنت درتها لكم déjà مع vidéo mais بصح ما درتهاش وحدها، ودوكا حبيت نديرها لكم في فيديو وحده هكذا باش الاخوات اللي ما يعرفوهاش يستفادوا منها ويديروها ان شاء الله. واش درت هنا خياتي؟ درت 3 كيسان، نتوما عبروا بالكيله اللي حبيتوها. درت 3 كيلات تاع الدقيق يكون moyen، ماشي دقيق رطب وماشي اللي يروح يكون رايح الخشين هكذا. خياتي انا كنت خيرت سميد كيما شفتوا، سميد ماما. واش درت هنايا؟ درت 3 كيلات هادوك، في كل كيله درت مغرفه صغيرة تاع الملح، انا نحبو يجيني مالح. درت الزبدة، ذوبت الزبدة، الكاس هذاك اللي كيلت به دقيق تكملوا تكيلوا به كامل. هنا واش درت خياتي؟ قلت لكم درت نص كاس تاع الزبدة ونص كاس تاع الزيت. نتوما تحبوا ديروا كامل الزبدة، تحبوا ديروها بالزيت، تحبوا ديروها بزيت الزيتون، mais انا نحبها هكذا، نحبها تجي ال goût تاعها يجي تاع الزبدة، ما نحبهاش تاع زيت الزيتون، وكل واحد وكيفاش يحب يديرها. واش درت هنايا؟ راني نبسس هكذا كيما راكم تشوفوا، كيما نديروا الطعام هكذا، كيما نديروا الطعام هكا، ندخلوا له هذاك الزيت ديالو نحلوه بالماء، نديرو هكذا كيما راكم تشوفوا غير بصبعتيه. واش درت هنا خياتي؟ نتوما تحبوا تخلوها تشرب هكذا، يتشرب bien هذاك الزيت والزبده، هذا ما كان. واش درت؟ هاي ليك هنايا كنت درت السكر، درت لها مغرفه كبيرة تاع السكر تعطينا هذيك الحلاوة، و en même temps تتحمر لنا مليح، تجينا شابه كي نحمروها في الطاجين. هاي ليك خياتي، قلت لكم هاي ليك زدت السكر هنايا، درت مغرفه كبيرة تاع السكر، وزدت درت لها رشه تاع الخميره تاع الخبز هكا باش تجينا طرية وتعطينا هذيك القرماشه هذيك. هاي ليك خياتي راني ندير فيها في، قلت لكم نحلها هكذا غير بالصبعتيه، ما نعجنوهاش، ندخل هذيك الزبدة والزيت. هكذا خياتي. دوكا واش ندير؟ ندير نص كاس تاع الحليب ونكملو بشوية تاع الماء. هاي ليك نكملو بالماء، ولا تحبوا ديروا كاس تاع الحليب، هي بالحليب تجي بزاف بنينه قلت لكم. هنايا نبدا نشمخ فيها هكذا ونطم فيها، قلت لكم بلا ما نعجنو هكا، نطم غير بصبعتيه كيما راكم تشوفوا، تجي بزاف بنينه وتجي هكا ديروها مع القهوة تاع العصر، مع القهوة تاع الصباح. انا ولادي يموتوا عليها، انا تانا نحبها خير من نفضلها يعني هكا على الكرواسون ولا نحبها بزاف. نتمنى تجربوها وتنجحوا فيها ان شاء الله. هاي ليك خياتي، كاين قلت لكم هكذا نديرها هكذا، نطمها هكذا نطمها غير بصبعتيه. Voilà، ان شاء الله المرة الجاية ان شاء الله ندير لكم المتقبه هذيك اللي تجي تاع الزيت، هذيك اللي نقلوها بالزيت وديروها مع العسل، تانا تجي بزاف بنينه. ان شاء الله كاش نهار نحط لكم الوصفة. هنايا قلت لكم هكذا، شوفوا كيفاش راني نطم فيها. انا ما كملتش كامل هذاك الكاس تاع الحليب، ما كملتوش كامل. دوك تشوفوا خليت منه غير شوية parce que الدقيق تاعي هذاك ما يشربش بزاف من الدقيق المليح، وكاين دقيق اللي يشرب يجيهم كامل كاس تاع داك تاع الحليب كامل يكملوه. هاي ليك خياتي راني نبدا نطم هكا بشوية، نرمي بشوية تاع الحليب ونشوف ولا طمت لي ولا لا لا. هاي ليك اكيد ما نخلوهاش يابسة بزاف وما نخلوهاش جارية حتى ما نقدروش نقطعوها. هاي ليك خياتي انا بعد ما كملت خليت الطاجين تاعي درتو يسخن. انا كان عندي هذاك الطاجين تاع double face هذاك بزاف هايل و pratique، انا نستعملو غير هو. هاي ليك ندير هكا نشوفها ولا نطمت هنايا، ça va خلاص. شوفوا خياتي الكاس هذاك شحال خدالي، خليت منه غير شوية. فتحت ال sachet ديالي، هاي ليك شوفوا كيفاش جاتني بزاف هايلة. انا قطعتها خشينه، قلت لكم خليت الطاجين تاعي يسخن وقطعتها هكذا des carrés. تحبوا تقطعوها مدورة تحبوا تقطعوها مدورة، تحبوا تقطعوها مقروطات كيما تحبوا. وهنا خياتي درت هذاك ال sachet فتحته باش ما تلصقليش. هاي ليك حليت هذاك ال sachet وغلقته هكذا، نفتح بالحلال ولا تفتحوا بيديكم parce que العجينة تجي بزاف طرية وسهلة. هاي ليك قطعتها خشينه هكذا باش تجي، ما نقطعوهاش كيما نديروا الكسرة، هذه مثقبه تجي خشينه. كاين اللي يقولها الحرشه، كاين كل واحد كيفاش يقول لها. هاي لك خياتي قطعتها هكذا كاريات كيما راكم تشوفوا. هاي ليك وتجيني سهلة كي نرفدها، كي نديروها في ال sachet هكذا تجينا سهلة الخدمة. نرفدها هكذا بهذا. هاي ليك هاي ليك خياتي، شوفوا شحال درتها خشينه. هاي ليك شوفوا كيفاش جاتني حمراء، الله الله. قلت لكم كي ديروا هذيك المغرفه تاع السكر تجيكم حمراء وتجيكم بنينه وتجيكم فيها هذيك الحلاوة مع الملوحيه هذيك. هاي ليك خياتي نبدا نسخنها هكذا، نديرها هكذا بال torchon ولا بكاش عفسه دوك اللي نديروه بهم الكسرة هذيك باش تحمر لنا bien وتجينا اللون تاعها شباب. نقعدوا نقلبوا فيها من الجوانب باش طيب لنا مليح، و bien sûr ما نقولهاش النار باش ما طيبلناش غير من تحت ومن فوق، ومن الداخل تقعد لنا خضرة. نعطوا لها هكذا حقها وطيبوها غير بالعقل. وهاي ليك خياتي المثقبه تاعي كيفاش جاتني. تحبوا تسقوها ديروا لها كامل فوق بالعسل، mais انا نحبها هكذا، نحبها بلا العسل. هاي ليك خياتي نطيبها كامل الجوانب. نتمنى ان شاء الله تجربوا الوصفة هذه. هاي ليك شوفوا كيفاش جاتني، جات طرية طرية طرية، غير ترفدوها تتكسر. انا هكذا راني نسيسها غير بالعقل، نسيسها غير بالعقل باش ما تكسرليش في الطاجين. هاي ليك قلت لكم نطيبها غير شوية من الجوانب، وما تخافوهاش كي تشوفوها كامل جوانب بيضاء، هي راهي طيبة très bien. دوك تعيطيلو. قلت لكم خياتي كي تشوفوها هكذايا بالجوانب بيضاء ما تخافوهاش، راهي طيبة bien. شوفوا كيفاش نقسم معاكم هذيك الحبة، تجي بزاف بزاف طرية وبنينه. واش نقول لكم، surtout كي ديروها بالزبده. هاي ليك شوفوا كيفاش جات طرية، نشربها مع القهوة. شهيتكم ان شاء الله في الجنة. نتمنى تجربوا الوصفة. نقول لكم تهلاو بزاف بزاف في روحكم، ما تنساونيش بال j'aime واللي ماريش مابونيا.